سلام قولا من رب رحيم. سلام على موسى وهارون. سلام على الياسين. سلام على إبراهيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. سلام على الياسين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام قولا من رب رحيم. سلام على موسى وهارون. سلام على الياسين. سلام على إبراهيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. سلام على الياسين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام قولا من رب رحيم. سلام على موسى وهارون. سلام على الياسين. سلام على إبراهيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. سلام على الياسين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام قولا من رب رحيم. سلام على موسى وهارون. سلام على الياسين. سلام على إبراهيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. سلام على الياسين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام قولا من رب رحيم. سلام على موسى وهارون. سلام على الياسين. سلام على إبراهيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. سلام على الياسين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين
سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار
سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على إبراهيم
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. سلام على الياسين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام قولا من رب رحيم. سلام على موسى وهارون. سلام على الياسين. سلام على إبراهيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. سلام على الياسين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام قولا من رب رحيم. سلام على موسى وهارون. سلام على الياسين. سلام على إبراهيم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. سلام على الياسين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام هي حتى مطلع الفجر.